قد ايه حقه؟ 1000؟ تعي صوريها. طيب ايوه وقفوا قدامه، تعي وقفي معه مشان نصوركم. هاي يا حلوين، كيفكن؟ نحن اليوم رايحين مشوار vlog على سوق الحميدية والإمرية وجامع الأموي. كثير مشوار حلو، حابين هيك نشارك معكم، إن شاء الله تنبسطوا معنا. وهلا وصلنا على سوق الحميدية. يلا طلعي بيسو. وهلا فتنا على سوق الألعاب، اسمه سوق العصرونية. بس شو اشتريتوا؟ هاجي واجي. فرجيني. يلا روح ارجيها. فرجيني. افتح الكيس. هاي هاجي واجي. هاي هاجي واجي. يا عيني. وهاي هاجي واجي. لا لا. يلا هلا خلص تعوا بنكمل بالبيت. ايه والسوق فيه كثير ضجة يعني، لهيك ما قدرت اسجل صوت مزبوط يعني، وحبيت هيك خلي الفيديو مثل ما هو. لا. شو هدول؟ مكعبات؟ بدك مكعبات؟ تعي اجيب لك اياهم. يلا خلاص طول. حلوين كتير يا ماميتو هدول المكعبات، بتعلم فيهم الأحرف، أنا كتير حبيتهم. عيب عليك. انصدمت من الريحة. بدك من هاي؟ شو بتساوي هاي التليفون؟ شو بيساوي ها؟ هذا بيدق على اساس وبيمشي. هاي. حبل بيمشي. يلا بدك اياه؟ بسكوت بسكوت. يلا عطيه. بسكوت بسكوت. بسكوت بسكوت. بدك من ها؟ يلا تعي نحاسبه فيك. هاي شو هذا اللون؟ خذيها. يلا خذيها. جبتي لوشن بيسان؟ فرجيني لشو؟ يا عيني توتو. عجبك المشوار؟ كثير ولا شوي؟ طب عاملين لي هيك شي شغلة حركة حلوة تكون. خبريني. نعم تبتسم لك في أحلى من هالشغلة. تعي تعي جيب لك بالون. روحي لنشوف قربي. شو؟ حطي هاي لصورك بس. أي واحد؟ قد ايه حقه؟ 1000؟ تعي صوريها. طيب ايوه وقفوا قدامه، تعي وقفي معه مشان نصوركم. يلا قولوا لنا like. هيك بدي 3. يلا جيبوا بيسان. هنا ومحمد ومين بعد؟ ليليان، ليليان وحسن احمد. يلا اعملوا لي like. وهلا فتنا بدنا نفوت انا وبيسو حتى فرجيها الجامع من جوا. كثير حلو وكبير، وهو كثير قديم هذا الجامع يعني. تكرم عينك يا ماما، مع انه هدول منظرهم يعني هيك لازم يضل بس منظر، لانه كتير الوان يعني كتير منظرهم بشهي. احنا البنات روح قلبنا هي الشغلات، يعني مثل هيك لازم هدول يضلوا هيك مصمودين، حرام الواحد ياكل منهم قد ما لهم حلوين. شوفوا guys، شوفوا هذا النمر الوردي، ليكو هذا الكبير والصغير والوسط، وهي هدول وشوش مرعبة. wow، شوفوا يا guys كمان هون القوية ما أحلاهم. وهلا نحنا رح نوصل على الكافيتيريا اللي بدنا نقعد فيها نرتاح شوي. شوفوا زينة عيد الميلاد شو حلوة، هي زينة الكريسماس. وهلا وصلنا على الكافيتيريا اللي بدنا نقعد نرتاح فيها، وهي مزينة بابا نويل، وليكو الشجرة شو كتير كبيرة وكلها هيك عم تضوي ونجوم تاخذ العقل. كتير حلوة زينة راس السنة. شو بيصير؟ خيال. بيسو. ان شاء الله يكون المشوار معنا عجبكم يا حبيباتي، ولا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك، نحن كتير بنحبكم وعطولنا نعملكم فيديوهات مشاوير وفلوجات.